ولي بنغازي شديت الرحال، جيت الجار يونس بعد حين، نزلت الجيش لي وسع المجال، محاصر بعيون المخبرين، تشكل في الخلايا من خلال وجودك بين ضباط اخرين، مراقب في خطوط السنترال، في وين تكون وين تكون وين، 219 في السؤال، معرض كل يوم الجيم سين، في المخابرة والاتصال، جبت الدور على المتخصصين، الدفعة السابعة جابت هلال، يكبر كل حين وكل حين، وجيل طرابلس جيت عجال، ورد الجار يونس باليقين، يرصد في التحرك والأحوال، يوجه في الضباط الأخرين، وبات الراي الله الكمال، وبات الراي واحد من أمرين، موت ونصر ما فيها جدال، تموت تعيش وحدة من اثنين، قدم على المخازن والقفال، كسرها انزحف جوه انزاحفين، فك سلاح حناوي القتال، السلح والرفاقة مسلحين، رمي قدامهم بارك الفال، انا وان يخلص فيه دين، وقال القدس قولوا يا رجال، كلمة سر للمتوكلين، وقطع في البلاد الاتصال، قدم والرفاقة مقدمين، قبل الفجر يا لويجال، تموا على اهداف مسيطرين، ومن ترهونا جاي نازل ارتال، جيش النصر بأمر المخلصين، قبل الفجر جيش النصر دال، فك طرابلس في رمش عين، الله أكبر الله أكبر تم الاتكال، يوم 2 في الساعة 2.